السلام عليكم. جاي اقلب باليوتيوب فتذكرت انه اكو قناة كان اسمها اغاني قرآنية وكانت ترند بذاك الوقت، فكتبت بالبحث اغاني قرآنية، ونفس ما توقعت طلعت القناة والناس ساكتين وما حدا سوى ترند. وطبعا راح اعلمكم شلون تبقون على القناة، لان اذا صارت على القناة ابلاغات كثيرة حتنحذف القناة، وراح اعلمكم شلون تبلغون. اشاهدوا الفيديو للنهاية. طبعا بالبداية راح اسوي الفيديو حتى يتطبق الشرح بالضبط، لان اخاف احكي ويطلع الفيديو مو مطابق ويا الحكي. فهسه عندك هاي القناة، تضغط على ثلاث نقاط وتضغط على ابلاغ عن مستخدم. وأنا طبعا قرأت هاي كلها فراح اختصركم الموضوع. فأني شفت اللي أكثر شي مناسب محتوى مسيء أو يحث على الكراهية، تضغط على محتوى مسيء أو يحث على الكراهية، وبعدها تدوس إبلاغ، وبعدها تحط الفيديوهات واسم القناة وصورة الملف الشخصي لأنهم بيها إساءة، وبعدها تضغط على التالي وراح يقول لك اوصف لي المشكلة. طبعا هنا صارت مشكلة اني قبل ضغطت ابلاغ، فراح اكتب هذه وارجع لكم. هنا توصف المشكلة، لكن الافضل انه توصفها باللغة الانجليزية، فراح اخلي لكم وصف المشكلة بالتعليق المثبت، وراح اخليه بالوصف لان اكو ناس ما تعرف شنو الوصف. بس والله تشاو، ان شاء الله تعمل فائدة. بس والله تشاو. واكو group مال YouTubers انا داخل بيه، راح ابلغهم حتى هم يسوون فيديوهات، حتى اذا ما يسوون حتى بس يبلغون الناس، حتى الناس تبلغ على القناة تنحذف. وبس والله تشاو. وللمعلومية أنا من المونتاج إنه لقيت واحد إنه هذا هو صورته فبلغوا عليه. وبس والله تشاو، إن شاء الله تعمل فائدة.